مساحات زراعية واسعة يعمل بها مزارعو حي الدغل في بلدة القلوع بمنطقة بانياس منذ سنوات طوال، فميزة قربهم من البحر كانت نعمة لجهة الدفء ووفرة الخيرات، ولكن نقمة لجهة غضب الطبيعة والأعاصير البحرية التي لم تنجو منها مزروعاتهم مع كل موسم زراعي. ولكن الأصعب هو عدم تعويضهم عن هذه الكوارث الطبيعية بحجة أن أراضيهم إصلاح زراعي، بالإضافة لنقص كبير في الخدمات. وعلى هذا الحال معاناتهم امتدت لسنوات وسنوات. أضرار هون، أضرار تنين ما في تعويض، لأنه هون أراضينا منطقة القلوع الدغل أراضينا كلها إصلاح زراعي. دائما نحن بنتعرض لأضرار تنين ومياه بتغمر الأراضي الزراعية، وما في تعويض على هالشيء، كونه نحن أراضي هون استصلاح زراعي وما فيها سنة تمليك. فبنطلب من الحكومة انه يترأفوا بحالتنا ويشوفوا الوضع، اذا فين مثلا تصير اراضي طابو قانوني بيصير الواحد يطالب بحقه وين ما كان يكون. تعرضنا لأذى كتير، وبنتمنى من الدولة انه تعوض لنا لو جزء بسيط انه نعين حالنا فيه. ونحن غير تابعين للقطاع الزراعي، نحن أراضينا إصلاح زراعي، فالتعويض الظاهر ما بيشملنا بهيك قوانين أنا ما كتير بفهمها. وعندنا الطرقات سيئة كتير بدرجة إنه ما بيقدر الواحد إنه يقدر ينقل المحصول. كل العالم ما تحارب لقمة المزارع، يعني المزارع ما راح فيه بقى مثلا السماد مانو تكلفته عم تتقارن مع سعر الإنتاج، يعني وهذا الشيء ما يأخر الزراعة كتير. المنطقة دائما تعاني من أعاصير، وكل سنة نفس القصة، نفس المعاناة، بنرفع نفس الشكاوي بيجينا نفس الردود، لا إمكانية للتعويض. عندنا شيء اسمه صندوق كوارث، طالبنا بالتدخل، بيقول إنه هو ما بيتدخل، كان حاط نسبة، هالنسبة لا يمكن تحقيقها. يعني أنا ما فيني استنى لحتى يصير عندي 50 بيت بلاستيك يتضرر ليتدخل. تعويض على بيت أريح علي وعلى المواطن وعلى الصندوق الكوارث، فبنتمنى يلغي لنا النسبة المئوية. من خيرات هذه الأراضي يعيش هؤلاء المزارعون الذين يكدون ويتعبون لتأمين لقمة عيشهم، وهم يتأملون بدعمهم وإنصافهم بأرضهم التي يعملون بها منذ عشرات السنين، والتي ترفض الأسواق المحلية بمختلف المنتوجات الزراعية. وعودة إلى ملف أراضي الفستق الحلبي، مشاهدينا معنا عبر الهاتف الأستاذ ثائر سلهب محافظ إدلب. أهلا وسهلا بك سيادة المحافظ. هلا مساء الخير. هلا أستاذ ثائر، مطالب المزارعين يعني كانت واضحة خلال التقرير، منها تنظيم عملية استثمار هذه الأراضي. هل من إجراءات لديكم قريبة ممكن أن تنقذ شجرة الفستق وتنظم عمليات الاستثمار للأراضي، يعني لضمان الاهتمام والعناية بالشجرة؟ طبعا نحن بآلية الاستثمار هي السنة اخذين بعين الاعتبار موضوع الشجرة بالدرجة الأولى، حتى عن طريق الاستثمار أو غير الاستثمار. نحن همنا الأساسي هو العناية بالشجرة من تقليم ورش وغير ذلك. طبعا نحن المعايير الأساسية للاستثمار أو لتمليك أصحاب الأراضي من أراضيهم، هناك معايير نتفق نحن ووزارة الزراعة على هذه المعايير. صار اجتماع من أيام حول هذا الموضوع لوضع معايير نهائية لآلية استثمار الفستق الحلبي. نحن كمحافظة نضع في أولوياتنا موضوع الشجرة، العناية بالشجرة، حتى لو كان هذا الأمر من قبل المستثمر. هناك شروط في عقد الاستثمار أن يقوم بتخديم الشجرة كما يجب. نعم. تفضلي سيادة المحافظ، اسمح لي، لكن العديد من المزارعين قالوا أن المستثمرين يأتون إلى هذه الأراضي ويقطفون الثمار ولا يعتنون بالشجرة كما يجب، وهكذا دواليك، يعني يستمر الأمر على ما هو عليه، رغم أن حضرتك يعني تتفضل بالقول أنه المستثمر من شروط العقد أنه يضمن العناية بالشجرة. نعم. هذا الأمر صحيح، هذا الأمر كان يتم هكذا، لكن نحن هذه السنة هناك شروط دقيقة وحاسمة بالنسبة لموضوع الشجرة. أول شيء نحن المساحات اللي سوف تعطى للاستثمار هي المساحات اللي أصحابها غير موجودين. طبعا هذه المساحات هي مساحات قليلة وليست كما كانت تعطى بشكل كبير لبعض المستثمرين، لا، هذا الأمر تم بتحديد مساحات لا تتجاوز 400 دنم للمستثمر الواحد. وبالتالي نحن من خلال هذا الأمر، من خلال حصر هذه المساحة،
يمكننا متابعة عمل المستثمر، هل هو خدم شجرة أم لم يخدمها تحت تطبيق شروط العقد المبرم بين الأمانة العامة وبين المستثمر. نعم سيادة المحافظ، ماذا عن أولوية الاستثمار للأقارب حتى الدرجة الرابعة؟ هل سيتم الأخذ بهذا الاقتراح؟ هلا هذا الاقتراح هو أنا من اقترح هذا الاقتراح، طبعا نحن اقترحنا كانت الاستثمار أو إعطاء الأراضي للدرجة الثانية. هذا العام أنا اقترحت على لجنة الخبراء من وزارة الزراعة أن تكون حتى الدرجة الرابعة. هذا الاقتراح هو قيد الدراسة. هناك اجتماع آخر قريب سوف يعقد مع الخبراء لتبني هذا الاقتراح أو عدم تبنيه، يعني هو موضوع الدرجة الرابعة. الدرجة الرابعة تضمن لنا العناية بالشجرة، لكن هناك شروط العقد تقول وزارة الزراعة سوف تدرس هذا الاقتراح وربما يطبق هذا الاقتراح هذه السنة. نعم أستاذ ثائر سلهب محافظ إدلب، كنت معنا عبر الهاتف، شكرا جزيلا لك. شكرا لك، شكرا.